Bonjour, bonjour mes chers foot santé, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, on va traiter le point ديال les ovaires polykystiques selon votre demande ولا متلازمة تكيس المبيض سولتوني عليها بزاف. Et j'en parle parce que c'est en relation directe avec le mode de vie ou l'hygiène de vie ou la نمط العيش اللي كنعيشوه et aussi avec l'alimentation et la nutrition et la micronutrition en plus particulièrement. Donc اللي بغيت نقول لكم قبل ما نبدا هو ان هاد المتلازمه elle est وقائيه, elle est préventive et اللي فيه elle est réversible, c'est-à-dire قابله للعكس ويمكن لي نداوى منها. دونك شنو اللي كيخليني نعرف بانني انا عندي هاد لي اوفير بوليكيستيك؟ Alors, كاينين ثلاثه ديال العلامات ولا 3 كريتير الا عندي جوج منهم نعرف راسي بانني عندي هذه المتلازمه. اول كريتير هو سكون ابل لي زوندروجين, هرمونات الذكوريه كتكون طالعه عندي في الدم وكتبان كلينيكمون. كيكون لا فام عندها حلقها كيتبدل ولا شعرها كيطيح وميم كيصلع, كيطلع لها الشعر في مواضع ما خصوش يطلع فيها, كيتبدل لها الجسم ديالها كيرجع شويه اكثر ذكوري. ثاني حاجه وكاين بزاف ديال العلامات اخرى. ثاني حاجه هو كيكون الدوره الشهريه غير منتظمه وما كايناش الاباضه, يا با دوفولاسيون اي ميم دون سيغتان كا كتكون اون نان اوفولاسيون, سيتادير ما كتبقاش كاع المراه كدير هاد التبويض وهادشي كيوديها دي فوا لانفيرتيليتي واعاقه انها تجيب دي بيبي ولا انها تولد. ثالث حاجه كتبان عند الطبيب في ليكوغرافي باغ اون كوب بحال هكا, سيتادير المبيض. المبيض كيكون الشكل ديالو فيه بلوزيور فوليكول, لان هاد لي فوليكول ما كيوصلوش لا ماتوراسيون ديالهم, ما تيخرجوش يسكلات با, دونك تيبقاو وتيكون الشكل ديال المبيض بحال اون غراب ديال العنب. دابا نحط لكم لا فوتو. الوغ شنو هي لا كوز ديال هاد تكيس المبيض؟ الوغ كاين واحد الريفيو ولا واحد البحث دارته واحد الطبيبه من بلد الموزمبيق اللي كيبين العلاقه الوطيده ما بين ارتفاع الهرمونات الذكوريه في الدم عند المراه ولا سكون ابل ليبر اندروجينيزم. لي زوندروجين هما ولا لا تستوستيرون هما الهرمونات الذكوريه, ودونك تيودي لهاد لي زوفير بوليكيستيك مع الانسولين تكون طالعه بزاف في الدم ولا سكون ابل لا ريزيستانس ا الانسولين. اي دونك شكون اللي فينا ما كيعرفش في لونطوراج ديالو شي مراه اللي عندها هاد لي زوبيكا, وماشي ولا بدا تكون هاد المراه باغيه تولد ولا هذا. تنشوفوا دابا ميم دي جون في اللي عندهم هاد لي زوفير بوليكيستيك و ان سون ميم با اوبيز, يعني ميم با غلاضات, تيكونوا ضعيفات. سي بور سا كو دائما تنقول لكم الوزن ما عنده حتى شي معنى, وخص بنادم يشوف شحال البورسونتاج ديال الشحمه اللي عنده في لو كور والشحمه اللي كيونطور لي زورغان ديالو. دونك il faut aller vers un impédance-mètre plutôt qu'un pèse-personne. Et surtout, comme je vous dis toujours, il faut pas attendre qu'il y ait un diabète pour se réveiller. Il faut toujours analyser aussi l'insuline. Il faut pas analyser que le glucose dans le sang. Alors, la plupart des femmes plutôt des traitements de symptômes, c'est-à-dire il y a quand l'acné qui a le traitement d'acné, j'en connais plein de cousines qui ont fait ça. Il y a quand un traitement de diabète, un traitement de diabète. S'il y a un problème de fertilité, on va leur donner soit des pilules, soit des hormones, soit etc. Des fois, on a même des dépressions qui sont liées à ça, de l'hypertension, bref, plein de et donc ce sont des traitements symptomatiques, les symptômes, et on ne va pas aller régler la base des bases اللي هي هاد الانسولين اللي طالعه في الدم واللي خصنا نهبطوها وكاين الحل باش نهبطوها. En fait, je connais plein de femmes اللي عندهم التكيس المبيض واللي في الحاله اللي عندهم ان سوربوا, ملي كتقول لهم راه il faut perdre du poids, il faut bouger plus, il faut faire du sport, etc. كتقول لك انا je ne mange pas beaucoup et je fais du sport, et des fois le sport il est inadapté, je vais vous dire pourquoi, et ça ne marche pas et ça règle pas son problème. Pourquoi? Parce que elle mange souvent, d'accord, et une alimentation غنية بالنشويات وبالسكريات اللي كتطلع لها الانسولين. et dans le cas ديال les filles ou les femmes اللي qui sont très minces et qui pensent ne pas manger ou تياكلوا اللي بغاو, elles se permettent tout ce qu'elles veulent, les pâtes, le riz, les sodas, les trucs, les sucreries, les chips, etc.
et ne prennent pas de poids et en pensant qu'elles ont besoin de sucre pour هذا. Et en fait, elles ont aussi les ovaires micropolykystiques. ملي كتقلب وكتلقى بأن عندهم le taux de gras في الجسم ديالهم واللي داير بلي زورغان ديالهم طالع بزاف. et c'est ce qui va maintenant يديني النقطه الثانيه باش نفسر لكم شنو هي العلاقه ديال هاد الاكل والانسولين والكبده مع هاد لي زوفير بوليكيستيك. Alors, je vais vous expliquer ça en deux points. Alors, الخلايا ديالنا والأعضاء ديالنا عندهم مستقبلات للأنسولين، والمبيض حتى هو عنده مستقبلات الأنسولين. ملي كتكون هاد الأنسولين طالعة ودايرة بزاف في الدم، اش كيوقع؟ كيكون افراز كثير من هرمون ذكوري اللي هو التستوستيرون. وهذا الهرمون كيمشي للجسم، كيمشي للجلد، وكيمشي للشعر، وكيمشي وكيدير هذوك لي زيكسبرسيون ماسكولين. داكشي علاش المراه تيرجع عندها علامات ذكوريه في الجسم. خليونا دابا من المبيض غندوزو للكبده. الوغ الكبده ملي كناكلو بزاف ديال الاكل اللي كيطلع لنا الانسولين، سواء نشويات كثيره ولا بروتينات كثيره ولا اكل معقد فيه الدهنيات مخلطين مع السكريات اكسيتيرا، اش كيوقع؟ كيبدا يلفي دو غرا، داكوغ، كيدير الشحمه. وهاد ليكسي دو برودكسيون ليبيديك في الكبده اش كدير؟ كتهبط واحد لا بروتين اللي سميتها لا اس سكس هرمون بايندين جلوبولين، داكوغ، اس اتش بي جي. ما عندكم ما ديروا بهذا الهرمون. اللي خصكم تعرفوه هو الدور ديالو هو انه هو اللي كيشد لي الاستروجين والتستوستيرون ملي كيكونوا عاليين، يعني الافراز ديالهم عالي. دونك نون سولمون ملي كيكون الانسولين طالع المبيض كيفرز بزاف ديال التستوستيرون، مي اون بلوس هذاك الهرمون ولا هذاك البروتين اللي كتشد لي هذوك الهرمونات بكثره حتى هي كتكون هابطه، لان بالاكل ديالي الكبده بالافراز ديالها ديال هاد الدهون الكبديه كتهبط هاد الهرمون حتى هو. دونك دوبل بروبليم، يكون الانتاج قليل ديالها وكترجع inactive وما كتكونترولي لي لا تستوستيرون ولا اوستروجين. Alors, comme dirait le docteur Jason Fung, si c'était juste une histoire de deux petits poils ou des cycles irréguliers ديال هاد التكيس المبيض, ça aurait été sympa. Mais les risques sur la santé sont énormes. Il y a un risque ديال le syndrome métabolique, hypertension, diabète. Le métabolisme est ralenti, l'énergie elle est fluctuante, d'où l'anxiété, de la dépression dans certains cas. Bien sûr, il y a une inflammation accrue, donc la thyroïde elle est impactée, des fois une hypothyroïdie est même pas apparente dans les analyses. Syndrome prémenstruel, beaucoup de difficultés de grossesse et même de l'infertilité, comme je vous ai dit. Alors, un autre point, les dernières recherches scientifiques montrent qu'il y a une liaison directe entre les femmes SOPK ou le dogma, ou ce qu'on appelle une dysbiose du microbiote intestinal, ce qui emmène à une hyperperméabilité intestinale. Donc, l'activation du système immunitaire interfère avec les récepteurs de l'insuline. L'insuline, c'est ce qui fait qu'il y a l'hirsutisme, c'est-à-dire beaucoup d'hormones mâles qui circulent dans le sang. Il y a une anovulation et des règlements dans les cycles menstruels et aussi les kystes ovariens qu'on voit dans les échographies. Alors ندوز للحلول. alors اول حل جذري لهاد المتلازمه هو الصيام، يكون متقطع ولا يكون ديني اللي بغيتيو. المهم خص يكون ما كناكلش بزاف د المرات في النهار، لان الهدف ديالي هو ان هاد الانسولين في الدم تبقى هابطه. وهاد الصيام خصو يكون كنمط عيش، ماشي اون مود ولا ان ريجيم باساجي، لان الانسولين اللي دير بلوزيور مالادي، وهاد لا ريزيستانس على الانسولين كداوى بالصيام. وبين هاد لي دو روبا اللي غنختار ناكل ما خصش يكون بيناتهم اكل. خصها تبقى هاد لا بلاج اورير خاليه من الاكل باش نقدر نستنفع من هاد الصيام. هذه من جهه اخرى هاد الناس اللي عندهم مقاومه، هاد العيالات اللي عندهم مقاومه للانسولين واللي عندهم هاد لو سيندروم كيكونوا عندهم رغبات اكثريه في السكريات وفي النشويات، وهما رغبات فيزيولوجيه لانهم مقاومين للانسولين. ودونك شنو كيدخلوا في هذاك لو سيركل ديال كناكلوا من بعد كيديروا هيبوغليسيمي من بعد كياكلوا وما كيخرجوش منه. دونك سي با بسيكولوجيك، سي فيزيولوجيك. والنصيحه ديالي في هذه القضيه هو انكم ما تغديوش هذه الرغبات. ne nourrissez pas ces envies. don't feed this
This craving, malgré qu'on dit que ناخد شي حاجة healthy, ناخد غير ان fruit, ناخد غير هذا, non. مني يجيكم هذيك لانفي ديال السكر شربوا الماء دوزوها راه سافا باسي باسكو هذاك الهرمونات اوسي ديال الجوع ديال الشبع كيتقادوا بالصيام. Alors le deuxième point هو il faut baisser التوتر baisser l'hormone de stress اللي هو الكورتيزول لان كلما الكورتيزول عندي طالع في الدم كلما الانسولين طالعه في الدم indépendamment de الماكله et il y a un highlight complet sur le cortisol à كاين في la page principale. Le troisième point qui est l'un des plus importants et vous allez savoir pourquoi اللي هو le sommeil النعاس النوم لان اللي خصكم تعرفوا بان les ovaires المبيض ديالي كيفرز الميلاتونين اللي هي هرمون النوم اي ملي كيكون عندي نقص في النعاس ونقص في لو طو ديال هاد لا ميلاتونين فين كيكون هاد النقص في لي فوليكول en particulier ce qui crée واحد le stress oxydatif et ça influence la maturation ديال les ovocytes يعني لا فوليكول ما كترجعش لحاله بويضه donc le déficit en mélatonine a été lié directement à l'infertilité selon les dernières études. Alors le quatrième point هو الرياضة l'activité sportive qui est مهمة بزاف ولكن l'activité sportive اللي كتر من الحد ديالها elle peut devenir inflammatoire تقدر تطلع لي الكورتيزول comme les régimes stricts اللي كيداروا sans matière grasse باش نهبط لو بوا. الوغ هذا اللي خصكم تعرفوا ان لو سيكل ديالي فيه دو بارتي 14 اليوم الاولى و14 اليوم الثانيه. 14 اليوم الاولى كيكون فيها هرمون الاستروجين طالع على البروجستيرون وهذا الهرمون هو زوين كيحفز للشفاء وكيساعد على تركيب البروتينات والكولاجين وديك 14 يوم الاولى ما كيكونوش عندنا رغبات في الاكل كثيره دونك في هذيك 14 اليوم الاولى اللي قبل التبييض هي اللي ندير فيها السبور بواحد لانتونسيتي طالعه. الوغ لا دوزيام بارتي اللي كتكون مورا الاباضه هاد لا دوزيام بارتي كيكونوا فيها رغبات كثيره كيكون فيها شويه د العيا اكثر نحاول ندير فيها رياضه بحال المشي بحال السباحه بحال ستريتشين بحال اليوغا شي حاجه اللي غتكون فيها هدوء اكثر داكوغ